ازيكم احنا النهارده هنحكي قصه جديده وفريده من نوعها بتتكلم عن الصداقه وان لازم يكون الصديق جنب صديقه وقت الضيق والقصه دي انا متاكده انكم ان شاء الله هتتعلموا منها كلمات جديده يلا نبتدي القصه بعض مع بعض ونشوف القصه دي هي ايه ايكي بي صديقين ودب يعني نبتدي القصه مع بعض İki arkadaş ormanda yürüyorlarmış ve aniden karşılarına bir ayı çıkmış. Kan fi sadiqin bimşu fil gıba. Ufak'a tula uddamhum dub. Ayı yani dub. İki arkadaştan biri hemen en yakındaki ağaca ترمان مش ذي آتش دالرن أركصن ساكلان مش كان في من الصديقين دول كان في واحد راح بسرعة على أقرب شجرة واتسلقها واستخبى ما, ما بين أغصان الشَّجَرِ الشجرة, الشجرة. داري إسي داري ساكلنا جاك بيريار بولاما ينجا اقلنا الو تقلض يبماك قالمش التاني بقى ملأش مكان يستخبى فيه فجيه في باله ان هو يعمل تمثيل ان هو ميت

zayıflamış ve hiç hareket etmediğini görünce oradan çekip gitmiş. Fe şemmu yani dubbe şem la ve şef en huma ma bitharrakş fe ba'd min el di. Bunun üzerine ağaca çıkan arkadaş hemen aşağıya aşağı inerek yerde olan arkadaşının فبعد كده الطفل يعني الصديق اللي كان طالع على الشجرة نزل لتحت على طول فراح لصديقه اللي هو كان نايم على الأرض mu olduğuna çok sevinerek şunları söylemiş. Fa huwa lamma lan huwa ma ma tawarsh wala hasal ay haga farah wa qal al kalam da. Ayının gitmeden önce kulağına bir şey fısıldadığını fark ettim. Ablamal dub yemşi لاحظت ان هو بيقول بيهمس في ودنك حاجه سما صنع... نسوي قال قالك ايه ديال اركاداش جفاف فيرمش الصديق التاني اجاب صديقه وقال لما انظر دورمده beni yalnız bırakan arkadaşlarımdan kurtulmamı tavsiye etti. فهو بقى قال له ان الدب قال له ان ان انا ان انا لازم اتخلص هو وصاني ان انا لازم اتخلص من اصدقائي اللي بيسيبوني في الاوقات الصعبه وكده تكون قصتنا النهاردة خلصت يارب تكون عجبتكم وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد وقصة جديدة ان شاء الله مع السلامة